السلام عليكم. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لانسكريبسيون ديال لا ليكتور اولا ديال لافيشاج. دونك هاد لانسكريبسيون راه سهله بزاف ماشي بحال لي زانسكريبسيون الاخرين. دونك هاد الدور ديالها غير لافيشاج اولا انه تافيشي لك، اما تافيشي لك ان ميساج اولا تافيشي لك واحد لا فالور ديال واحد لا فاريابل. دونك غادي نشوفوها ساهل، دونك ما فيهاش شي صعوبه بزاف كبيره بزاف. دونك عندنا هذا الالغوريثم اللي كنا خدمنا به سابقا، الغوريثم اللي كيحسب المربع ديال واحد الرقم، كالكولي كاري. Les variables, on a juste les variables, les nombre et carré. Entre début et fin, quand on a les instructions, on a l'instruction de la lecture, on a la lecture, on a l'instruction de l'affectation. Donc l'instruction de la lecture, on a, يعني غادي يقرا lire nombre، يعني كنقصدوا بها هو انه ملي غتدخل واحد لا فالور في الكلافي، ملي غتكليكي على اونطري، هاد لانستركسيون اللي غادي تقراها وهنا غادي تحسبها في لافيكتاسيون. دونك هاد الالغوريثم ناقص شي حاجه، ناقص دي ميساج. دونك هاد لي ميساج كاين لو كاري دو لا فالور اونطري بار لوتيليزاتور. مثلا غير باش نسهل على لوتيليزاتور انه غادي يعرف شنو غادي يدخل، يعني قبل ما ندير ليغ غادي نافيشي واحد الميساج انه نطلب من لوتيليزاتور، يعني في هاد البلاصه هادي، في هاد البلاصه غادي نطلب من لوتيليزاتور انه يدخل لي واحد لا فالور، غير ميساج عادي غادي نكتب écrire entre parenthèses entrer un nombre باش يعرف لوتيليزاتور شنو غادي يدخل، واش نومبر او لا كاركتير او لا شين دو كاركتير الى اخره. دونك ملي غادي تافيشي داك الميساج، لوتيليزاتور غادي يعرف شنو غادي يدخل، غادي يدخل واحد الرقم وغادي يكليكي على انتري. ملي غادي يحسب لو كاري ديالو، يعني ملي غادي يحسب في لافيكتاسيون كما كتشوفوا عندي في لافيكتاسيون، كاري reçoit نومبر à la puissance de 2، يعني الاس ديالو نومبر اس 2، يعني داك الرقم اللي غيدخل في الاول غيدير له الاس غيضرب في بعضو، يعني اس 2. ولكن ها هو حسب الريزولتا، ولكن فين غتافيشا ضروري عاوتاني خصني نزيد واحد لانستركسيون ديال لافيشاج اللي هي اكريغ. مثلا غادي ندير له لو كاري دو نومبر ونذكر له النومبر اللي دخل اي افيشي لي الريزولتا. دونك بهذا الشكل هذا غادي نديرو ان شاء الله. عندنا دونك هاد لانستركسيون كتسمى لانستركسيون ديكريتور. الدور ديالها، التعريف ديالها، لانستركسيون ديكريتور بيرمي دافيشي اون فالور ou un message sur l'écran. الدور ديالها غير لافيشاج فقط، اما كتافيشي لا فالور ديال واحد لا فاريابل اولا كتافيشي واحد الميساج، اولا تقدر ديرهم مع بعضياتهم في ميساج واحد. دونك عندنا لانستركسيون الطريقه لا سانتاكس هي écrire entre parenthèses كنديرو اما فاريابل او لا ميساج اولا مع بعضهم. دونك ندير لكم تما اي او. l'exemple par exemple عندي هنا écrire entre parenthèses guillemets entre guillemets salaire égal. donc هاد l'instruction الدور ديالها هو انها غتافيشي cette instruction affiche le message، يعني غتافيشي غير داكشي اللي entre guillemets. ديما لي ميساج كيتافيش كنديرهم entre guillemets، اما لي فاريابل ما كنديرولهمش لي guillemets. بالنسبه لهذا الميساج الثاني اللي عندي اللي هو écrire salaire، يعني هنا غادي نافيشي لا فاريابل لا فالور دو لا فاريابل salaire، يعني شحال ما كان عندي في لا فاريابل salaire، لا فالور اللي غتكون عندي في لا فاريابل salaire هي اللي غتافيشها، ما غتافيشاش salaire، غتافيش لا فالور ديالها. دونك cette instruction affiche la valeur de la variable salaire à l'écran. والميساج الثالث او l'exemple الثالث هو écrire le salaire est دو بوان، هذه entre guillemets بيناتهم فيرغول، باش نفرق بين لي فاريابل ولي ميساج كندير بيناتهم فيرغول. لي ميساج كيكونوا entre guillemets ولي فاريابل كيكونوا sans guillemets. دونك هنا غادي ندير لو salaire est دو بوان فيرغول salaire راه فاريابل، اما داك الميساج اللي entre guillemets غيبقى هو كما كتشوفوا تما غيتافيشا. دونك هاد ليكزامبل cette instruction affiche à l'écran le message le salaire est دو بوان، ومن بعد غتافيش لنا لا فالور ديال لا فاريابل salaire. دونك من بعد غتكتبوا الدرس ان شاء الله اللي هو l'écriture troisième titre اللي هو grand titre l'écriture. À définition, l'instruction d'écriture permet d'afficher une valeur ou un message sur l'écran. La syntaxe كما شفناها، exemple كما شفنا مع دابا. L'exercice d'application هو هذا: écrire un algorithme qui permet de calculer le carré d'un nombre entier. Donc بهذا الشكل غيكون الالغوريثم ديالنا. algorithme, le nom ديالو هو calculer carré, les variables nombre de points entiers, le type ديالو هو entier. Deuxième variable هي carré de points entiers.
من بعد لي زانسكريبسيون اللي عندنا اولا المراحل اللي غنتبعوهم هما هادو. اكريغ هذا سي ان ميساج يعني غيتافيش لي في ليكرون اونتري ان نومبر. من بعد غادي يلقى لانستركسيون، غادي نلقاو لانستركسيون ليغ كتعني انه لي زانستركسيون غادي يوقفوا، غيتسنى حتى ندخل واحد لا فالور انطلاقا من الكلافي. عاد ملي نكليكي على اونتري غادي يكمل الالغوريثم ديالو. دونك troisième instruction عندنا لافيكتاسيون كاري reçoit nombre à la puissance de 2 يعني بحال اللي غادي نديرو سي كتساوي لنا سي مضروبه في سي ان مضروبه في ان اولا ان اس 2. وفي الاخر غادي نافيشي الريزولطا ديال هاد لافيكتاسيون اللي عندنا الفوق اكريغ لو كاري اي دو بوين كاري. دونك انا ديجا درت واحد ليكزامبل، ديجا وجدت واحد ليكزامبل في بيسي باش تعرفوا شنو هو الدور ديال الالغوريثم. دونك هو هذا ليكزامبل نفس التمرين اللي هو لو كاري. دونك غادي ندير تيستي الالغوريثم ديجا كتبتوها هو كما كتشوفوا لي فاريابل ديبي ديال الالغوريثم فان دالغوريثم. هنا غادي نكليكي على تيستي. دونك هذا اللوجيسيال ان شاء الله ملي غادي نرجعوا من العطله غادي نحاولوا نخدموا به باش تعرفوا باش نقربكم الواجهه ولا باش نقربكم الطريقه كيفاش كنخدموا لي زالغوريثم اون ريال. من بعد غنحولوهم ان بروغرام طبيعه الحال. غادي نكليكي على تيستي ان الغوريثم. غادي نكبر شويه ليكرون باش يبان لكم كلشي واضح. دونك هنا غادي نكليكي على تيستي الالغوريثم هو. دونك اذا تلاحظوا بان لي واحد الميساج اللي هو اونتري ان نومبر ديجا هذا عملته في اكريغ. غادي ندخل واحد الرقم مثلا 10 وغادي نكليكي على اونتري. دونك ها الريزولطا لو كاري دو نومبر 10 اي 100. غادي نكليكي عاوتاني على تيستي الالغوريثم لونسي الالغوريثم باش ندخل ان اوتر نومبر مثلا غادي ندخل 7. نورمالمون غادي يحسب لي لو كاري دو نومبر 7 اي 49. غادي ندير نكليكي على اونتري باش ندخل واحد الرقم مثلا غندخل 6 اولا 5 مثلا 5 اس 2 هي 25. لاحظتوا. دونك هذا سي ان اكزومبل عادي. هادشي اللي شفنا اليوم، هادشي اللي شفنا في هاد 3 ديال الفقرات. خدمنا على واحد الالغوريثم اللي هو ساهل غير باش نحاول نقربكم الطريقه كيفاش نكتب الالغوريثم كيفاش نيكزيكوتيه. اما حنا الالغوريثميك راه من بعد غنديروها في المعادله الدرجه الثانيه. نقدروا نديروا واحد اذا بقى لنا الوقت ان شاء الله في السنه الدراسيه غادي نديروا مثلا واحد اللوجيسيال اللي كيحسب لنا اولا كيشبه الماكينه ديال الحساب يعني كتعطيه جوج الاعداد كتختار مثلا واش الجمع اولا الضرب اولا الطرح اولا القسمه الى اخره. يعني نقدروا نديروا في بزاف ديال الامور. والالغوريثميك راه نقول لكم واحد اللغه موحده في العالم كامل. علاش كنكتبوا الالغوريثم غير باش ملي تبغي ترجمو دير له لا تراديكسيون لواحد اللوجيسيال لواحد البروغرام يمكن لك تخدم باي لونغاج دو بروغراماسيون سوا جافا سوا باسكال سوا الفي بي سوا يعني بايثون الى اخره. والى حصه مقبله ان شاء الله. السلام عليكم.